لكم هذا الحيط هذا باغيه اختي نبدل له الديكور. طلع لي في راسي في الصراحه انا ما عنديش بينتوره بايطه بنات ديال الدار، عامله نفس اللون في الدار كامله، عامله واحد اللون ما هو بيج ما هو ابيض. انطونسيس انا بغيت نعمل واحد بابي بان في الحيط، كنت طلبته من شين هذه مده باش طلبته، وكنت الصراحه بابي بان هذا بنات كنت طلبته باغيه نعملو في الداخله ديال الدار. كنت طلبت تقريبا 20 د المترو، ولكن ملي شفت ما كانش غادي يجيني، لان بابي بان كيبغي الحيط يكون مسرح باش كيعطي المنظر وكيجي مزيان. وانا الداخله ديال الدار عندي بلاكار، عندي يعني عندي بعض الويكوس تما، ما كانش غادي يجيني مزيان. وهذا بنات كل رولو فيه 9 د المترو ونص، يعني تقريبا واحد قلت 19 د المترو فيه. المهم بنات جاني هو هذاك، قررت قلت علاش لا ما نعملوش في الغرفه ديال النوم ديالي في ديك الحيط هذاك، هيدا يعطي واحد الاضاءه، يعطي واحد المنظر، نبدلو المنظر. في الصراحه مره كنبغيو هذا التغيير، حتى النفسيه ديالنا كتبدل. في الصراحه اللي جا واعر بزاف بنات، من بعد غنوريه لكم. انا هنايا جبدته لان الزوج ديالي هو اللي غادي يركبو. ملي كنا مشينا مره اخرى واحد الجوله هذا في لوي ميرلين، كنت شريت بنات هاد الكولا هادي، كنت قلت لكم كيلصق في الحيط، اللي كيلصق ديك الكاعيط. جبت كيلو ولكن ما كانش يقدني، عاود خرجنا جبنا واحد الكيلو اخر. الصراحه لان الحيط كيسف ديك الكولا، كخصك تدهن في الحيط وتدهن في ديك بابي بان. المهم هنايا بنات ضروري اول حاجه ضروري الحيط خصو يتمسح. الا كان شي مسمار عندك في الحيط ولا شي حاجه راه خصو يتزال. انا ما كان عندي والو من غير ديك الراس ديال الفراش اللي كان عندي. انا عندي الراس ديال الفراش بنات كبير بزاف. المهم هنايا مسحته مزيان، بدا كيلصق نص بنص، لان الاتساع ديالو فيه كنظن 53 سنتيم ديال الاتساع. اما الطاوله تبارك الله انا قلت لكم كل رولو فيه الطاولة، أنا الحيط عندي فيه 2 د المترو ونص. المهم قدني يا بنات جاني وهذاك. المهم غادي نخلي الزوج ديالي هنايا غادي يكمل على هذا الحيط هذا حتى يساليه، ونرجع نوري لكم الشكل النهائي كيفاش جا. هنا غندخل الكوزينه. جا اليوم في هذا الفيديو هذا ما عامله لا شغل لا والو، يعني ضد الدار ما سياقت ما جمعت الدار ما والو، من غير الصالون هزيته واحد شويه حتى غدا ان شاء الله عاد كنضرب شي تسيقه الدار ضروري مره كنبغيو نبردوها خصوصا مع هاد الحراره. المهم البنات كنتمنىكم نتوما بخير وعلى خير، وانتوما كتشوفوا هذا الفيديو بصحه جيده، وانتوما وليداتكم وعائلاتكم. كنتمنىكم تكونوا فرحانين نشطانين مبحرين مع راسكم مفوجين مع راسكم، وحتى اللي قالتها في الدار ديالها هيدا في حالي. كنقول لك اختي ماشي الدنيا هانيه، اخلق السعاده لراسك، اعمل شي حاجه تلهى فيها في العشيه، خرج اعمل لك واحد الدويره ورجع في حالك الدويريه ديالك، عاود شوف شنو تعمل، والحياه كتستمر مره هكذا مره هكذا، وحنايا ماشي. اللي مهم تكون الصحه مزيانه ونكونوا النفسيه ديالنا تكون مزيانه، هذاك هو الاهم بنات. وشي حاجه اخرى كتجي غير بالصبر، وكتجي كل حاجه في الوقت ديالها. ما كرهناش اختي نبحروا، ما كرهناش نمشيو شي مطاع، ولكن هادشي اللي عطا الله. غادي ندوز نشارك معكم الغديوه ديالي اليوم. الطريقه ديال الدجاج غادي نعملوها بنات في فريدوره، ما غنشعل لا فران ما غنشعل بوطه ما والو، شي حاجه اللي الصراحه اللي ما عندها شي كنقول لك اختي الله يرزقك وشريها وما غتندمش عليها. شي حاجه اللي عمليه كتنفع بزاف، ولكن ملي تمشي تشريها كنصحك تشري اللي كبيره ما تشريش الصغيره، لان الصغيره الا شريتيها غضطر مره اخرى خصك تشريها كبيره، لان كبيره غادي تفكك وغتفكك بزاف بنات. المهم هنايا بنات عندي واحد الدجاجه صغيره قسمتها على جوج مغسوله عندي من داك الشيء يا بنات. هنايا بنات غادي نعمل هاد الترقيده ديال الدجاج اللي كتجي واعره، تعملوها في الفران اولا تشويوه اولا كيف ما بغيتو. عملت نص عصير ديال الحامضه لان عندي الدجاج صغير، عملتها بنات شويه د المليحه واحد راس معلقه، عملت واحد 4 ديال الفصوص ديال الثومه اللي حكيتهم على حسب الثومه بنات كتعطي واحد المذاق واعر للدجاج. عملتها بنات تقريبا واحد المعلقه كبيره عامره
ديال هذا شنو مسميه وهادي كتمشي لي الهضره، كتمشي لي الاسم ديالو. السحتر البنات، السحتر اللي حكيتو مع يدي وعملته. راس معلقه من كل حاجه، من الابزار، الخرقوم، سكينجبير، الزريعه ديال القزبور، الكمون، راس معلقه من كل حاجه. صافي وغنشرمل الدجاج ديالي بنات. عرفتو هاد التشرميله كيجيب الدجاج واعر بزاف، واحد اللذه ما نقول لكمش لا توصف بنات. وعرفتو والله ما شبعنا من هاد الدجاج، كيجي واعر بزاف بنات، ما كيجيش ناشف نهائيا. خلي الطريقه اخرى عاود كنت شاركتها معكم، الدجاج بالجوغور طبيعي عاود هو هذاك مذاق اخر في الصراحه. ولكن هاد التتبيله هذه ديال الدجاج، السحتر والحامض في الدجاج كتجي واعره بزاف البنات. تقدروا تعملوها حتى في واحد الصينيه هكذا وتعملوا معها بطيوطه وتدخلوها في الفران، كتجي واعره بزاف. انا هاد السطيله هذا البنات كنت مشيت عند تشينوس هذه واحد 2 سيمانات وجبرته وعجبني بجوج د اورو واقيلا كنت شريته. قلت هكذا نعمل فيه الثوم، كتبقى عندي غير في الميكا هكذا. في انا الثوم كنخليها في الثلاجه مع الخضره. ايوا قلت نخليها على برا الا ما يوقع لا والو. دابا الحراره بنات الحاجه كتخسر على برا. دابا هي انا بطاطا ولا كانت عندي بكثره هي وبصله كنعملها في الثلاجه. بحال اللي قلت لكم الحراره كتخسر الحاجه. وهنا يا بنات غندوز غنشارك معكم الطريقه ديال الروز. الروز بنات الا كان الروز البسمتي عندكم يكون افضل. انا ما كانش عندي، وعندي غير الروز العادي ماشي داك الصغيور، هو طويل ورقيق. ولكن الصراحه الا كان اخر يكون حسن. في واحد المقله اللي عملت واحد 3 ديال الفصوص ديال الثومه حكيتهم مع شويه الزيت. غادي نضيف شويه التوابل بنات مباشره. غادي نعمل شويه ديال الابزار وشويه ديال السكينجبير، شويه ديال الكمون. صافي يا بنات. انا هذا الروز هذا بغيتو يبقى لي في اللون ديالو. صافي هنا اللي قامه بنات ما غادي نخليهاش تحرق لي نهائيا. مباشره غادي نعمل الروز فوق منا. الروز انا عملت واحد الكميه صغيره اللي كان باقي لي، لان ما كانش يبقى لي، كان بقى لي غير واحد كاس ونص هكذاك. وتبارك الله يعني كيف ما عارفين الروز كيزكا. داكشي اللي غادي نتغداو صافي. وكنديه وكنجيبو حتى كيتشحر لي مزيان مزيان. وغادي نعمل عليه الماء طايب، وهيدا تقريبا واحد 3 كيسان حتى 4 كيسان ديال الماء طايب. وغنشد عليه وغنخليه يطيب حتى كيتنفخ بنات. وغنخليه حتى نص ساعه اللي غنكونوا غادي نتغداو. واحد معلقه الزبده كان عليا نعملها في الاول ملي عملت شويه الزيت. غادي نعملها حتى الاخر حتى يقرب يبدا يطيب. وغادي نعمل واحد معلقه كتعطي واحد المذاق اللي هو مزيون بزاف. المهم هي واحد الغديوه اللي هي خفيفه، لان هاد الايامات كناكلوا الخضره بزاف يوميا. اليوم قلت صافي غنحيد ليا الخضره. عاود الحاجه سبحان الله ملي كنبقاو نكثروا منها دائما كتطلع في الراس. اليوم قلت معنا ماشي الخضره، غادي نعمل الروز ونعمل شي هيدا شويه ديال الشلاضه وقعيد الخس ومطيشه والخيار. وصافي الحمد لله غنتغداو مزيان. هاد الحراره هذه بصراحه ما كاينش ديك الكانه ديال الغدا. وقولوا لي بنات شنو تشاهيت ضحكوا عليا في هاد الحراره. وكنقول لكم الحراره وكخصنا ناكلوا غير ماكله خفيفه. وانا مشاهيه الحريره والله العظيم. فوقاش اليوم نيت في هاد النهار هذا كنعمل لكم مونتاج شي اخت واحد شويج د الحمص. لان ان شاء الله الجمعه باغيه نعمل شويه سكسو. وانا نقول علاش ماشي يا اختي شويج ديال الحمص في الزايد نعمل فزكو في الماء ونعمل شويج د الحريره. والله الا تشهيته شي اللي ما عنديش كرافس. المهم بنات هنا كيما كتشوفوا معايا الروز من بعد ما تنفخ وطاب حتى كيشحت مزيان. عملت له بنات واحد شويه د الكركاع وشويه ديال هذا الزبيب اللي فزكتو في الماء سخون باش حتى كيتنفخ. وصافي وعملت له بنات. وغادي نطفي عليه حتى نص ساعه ديال الغداء. الروز بنات ما كيجي ما معجن ما والو، كتبقى حبه على حبه. غير هو هذا النوع هذا الروز هذا بحال اللي قلت لكم الروز العادي. المهم اختي غادي نتغداو ان شاء الله. وغادي ندوز نعمل واحد الكيك مشاهيه. نعمل شي كيك هيدا يكون كيك وهو بارد. الصراحه واخا بنات
مرة كنبغيو هكذا الحاجة حلوة، الحاجة مالحة، المهم على حسب. هنايا هاد الدجاج البنات، راه شرملتو من قبل، عملتو في الثلاجة، حتى الساعة اللي غادي نتغداو عاد غادي ندخلو الفريدورة. الصراحة دغيا 30 دقيقة 35 دقيقة كيكون واجد البنات، غير هو كيبغي تقلبو، لأن كيف ما عارفين هاد الفريدورات هاد النوع هذا كيحمر غير من فوق، يعني ضروري ما نقلبو قدامه ساعة، قلبو وشقلبو. المهم البنات هاد فريدورا الصراحة كنصحك اللي باغية تشريها غير تشريها بنات. شي حاجة اللي عملية، شي حاجة اللي كتنفع تكون عندك في الدار. الله يرزق كل وحدة وتشريها. دابا الثمن ديالو ما بنات ماشي غالي بزاف. انا هادي كنت شريتها ب70، وفيها بنات 6 لتر، هادي عاد ديال 6 لتر وكبيره. الصراحه واخا 6 لتر راه تبارك الله كتهوز لي، وكاينه ديال 8 لتر عاود كتر منها. الصراحه اللي غنصحكم ملي تبغيو تشريو هاد القلايه، دائما شوفوا النوعيه اللي تكون مزيانه، وشوفوها تكون كبيره، لان الا شريتيها صغيره راه غتندم على شريتيها صغيره، من بعد غضطر غتقول خصك وحده اخرى تكون كبيره. المهم البنات كيف ما كتشوفوا الصراحه اللي كتحمر في الفنه، وديك الدجاج ما كيجيش ناشف، كيتلقى بنات ما عملتلو لا ما لا والو، كيطلق ديك المريقه ديالو. ما فيه لا بصله لا والو، غير بالثومه وطلق المريقه شويه هيدا خويتها عليهم، خويتها على فوق ديك الدجاج. المهم تغدينا ارتحنا. هنايا بنات قلت قبل ما ندوز نشارك معكم البيت كيفاش جا. غادي نشارك معكم هذا الكيك هذا اللي تشاهيت، والصراحه قلت لكم غادي نعمل، هو بحال التشيز كيك ولكن ماشي تشيز كيك. انا غادي نعمل الكيك العادي اللي عملتها بنات. جوج ديال البيضات، نص كيس ديال الزيت، كاس ديال السكر، واحد قبيصه د مليحه، وكيس ديال السكر فاني. انا هنايا الكاس بنات كنت عمرت الكاس بالزيت ورجعت حيدت منه، لان غنحتاجو غير نص ديال الزيت، لان هاد الكيك هذا ما بغيتوش يجيني عالي بزاف، غادي يجي يعني رقيق شويه. صافي هنايا بنات ملي كنطربو دائما البيض مع السكر، ضفت الزيت، فيه كل شيء ديالو. صافي ضفت ديك النكهه ديال الكراميل، واحد المعلقه كبيره اللي عامره، وغادي نضيف واحد نص كاس ديال القهوه اللي طيبتها بقات لي مفطور. غادي نضيف واحد شويه، يعني واحد نص كاس ماشي مكمول. وصافي البنات وانا كنطرب غادي نضيف كاس عمر ديال الدقيق. انا عبرت بالمعالق 5 المعالق ديال الطحين ديال الفرص، وغادي نضيف واحد الكيس ديال الخميره ديال 7 غرام. وصافي يا بنات هنا عملت 4 ديال المعالق اللي هما عامرين، ومن بعد غنزيد واحد المعلقه في الاخر، لان الكيك هذا ما خصوش يجي قاصح. دائما الكيك ديالنا نخليوه شويه خفيف، باش كتجينا الكيكه ديالنا مهويه، كتجي منفوشه رطيبه. المهم اختي هنايا كنطرب مزيان باليد. صافي غادي ندهن واحد المولدي اللي عندي كبير، هذا ماشي من ديك الصغير اللي كان عندي في الاول. كنت شريت واحد كبير. وصافي يا بنات دهنته، هو باقي جديد اول مره غنستعملو، دهنته غير بالزيت الصراحه ما كيلصق ما والو. وصافي وغادي ندخل الكيك ديالي، غنشعلو غير من تحت وغندخلو 180 درجه نفران. دخلتها في نفران بارد، عادك شعلت عليها فران وصافي. يجي مزيون البنات هاد الكيك هذا كيجي بارد. مره هكذا كنبغيو نحليو التحليه. انا كتعجبني الحاجه تكون عندي في الدار، هيدا حلوه. دابا هادي البنات تقريبا غناكلها غير انا. صراحه كتعجبني بزاف هاد الكيكه هادي، خصوصا فيها المذاق ديال القهوه مع الكراميل، كتجي واعره بزاف. هنا من بعد ما خرجتها البنات وكانت باقا هنايا غير دافيه واحد شويش، من احسن خليوها تتبرد مزيان وفزكوها. الكيك ديالي يا بنات كما كتشوفوا خرجته فزكتو شويه بديك القهوه اللي بقات لي. غنطرب الكريمه، غنعملوا الطبقه الاولانيه. غنعمل الكريمه اللي تكون بارده مزيان. وهاد القشده هادي اللي كنشريها من ميركادور الصراحه ماشي تما
هاد الكريمه السائله. عملت مع واحد شنو هي، خاصك تخليها تبرد مزيان باش كتطلع مزيان. عملت معها معلقه ديال الكراميل، وغادي نطلعها مزيان باش نعمل الطبقه الاولى. والطبقه الثانيه اللي غنعمل معلقه ديال الكراميل وغنزيد عليها الكريمه بلا ما غادي نطلعها، هكذا غادي نعملها سائله. وصافي باش غنزين بها في الوجه ديالها. وصافي غير هي بنات كتبغي تبرد مزيان. انا زربت عليها، انا عملت لها كلشي ديالها ودخلتها الفريغو حتى شبرت في راسها شويه، عاد خرجتها باش كملت معكم الفيديو. اما هي كان خاصها تزيد تبرد مزيان مزيان. ايوا صافي اختي، انا قلت لكم الشهوه وصافي. دخلتها نفريغو، دخلتها مباشره نفريغو باش تشبر في راسها مزيان يعني تبرد مزيان باش نقدر نقطع الكيك ديالي. نقطع معكم واحد الطريف صراحه كان باقي خصها تزيد تبرد، انا زربت عليها. ولكن جات غزاله بنات، واحد الكيكه اللي كتجي خفيفه اذا توجدوها لوليداتكم، حتى للضياف هكذا اللي جاونا عندكم، شي حاجه اللي مزيونه بصراحه. وصافي يا بنات، غنوري لكم الشكل النهائي ديال غرفه النوم ديالي. قولوا لي الراي ديالكم كيفاش جات.